قبل أول سؤال عايز أروح لجمهور إسراء إسماعيل. مساء الخير. مساء النور يا مستر. إزايك يا إسراء؟ الله يسلم حضرتك يا مستر عصام. قبل الحلقة قلتيلي إن في أبيات شعر. مش أنا اللي كتبت الأبيات دي. مين اللي كتبها؟ ماما اللي كتبتها وبتهديها لحضرتك. لأن مامتك اللي كتبتها؟ آه. هي مامتك بتكتب شعر؟ آه بتكتب شعر. حلو جدا. إحنا في البيت طبعا بنحب حضرتك جدا والعباقرة عندنا شيء أساسي في البيت. طيب تقري لنا مامتك كتبت إيه؟ اتفضلي. سيد عصام، يا شمسا ويا قمرا، يا من فضلك الله على كثير من البشر، قامة وقيمة، رفعة ووقار، لك عمل بإخلاص ومنك علم كالمطر، لك قلب فيه حب لكل من حضر، ما الذي بينك وبين الله وبين الله يا ابن الكرام حتى اجتمع على حبك كل البشر، أشرقت شمسا وأنرت قمرا وأضأت علما، تحية وتقدير وإجلال على لسان أباحة بما في قلوب كل البشر. مرسي يا إسراء. ربنا يبارك في حضرتك. بحيي مامتك وبشكرها على الكلام الجميل ده. ربنا يبارك في حضرتك يا مستر. شكرا جدا لوالدة إسراء إسماعيل. والله عايز أقول لك حاجة. اتفضل. لو أنا ناجح فأنا ناجح بالشباب الجميل ده. الحقيقة بعتبر نفسي جزء من نجاح هذا المشروع. عوامل كتير سبب في نجاحه، وأولهم وأهمهم المتسابقين. إيه دي الحقيقة؟ في معلش بس نقطة عايز أقولها. عايز أقول إيه؟ أنا عايز أشكر دكتور محمد حسام، لأنه النهاردة هو عرفني على إسراء إسماعيل. وعلى فكرة إسراء جت من مركز المنزلة محافظة الدقهلية، يعني مركز بعيد جداً، علشان خاطر نفسها تشوف الأجواء في استوديو العباقرة. بما انك كان حلمك تيجي للاستوديو، ايه رايك في الاجواء؟ جميله جدا وشعور يعني يكفيني بس الشرف ان انا قابلت حضرتك واتكلمت مع حضرتك وشفت الناس محترمين طبعا زي المتسابقين زي الدكتور محمد حسام ومستر سيف، يعني اتعرفت على ناس جميله جدا النهارده. منورنا في الاستوديو دايما. اجمل حاجه المفاجات الحلوه اللي زي دي، الاقي حد من ابناء العباقره جاي وداخل وقعد وسط الجمهور، قعد في بيته ولا حد طلب منه يجي ولا هو حتى استأذن ان هو يجي. ليه؟ لان هم عارفين ان استوديو العباقرة مفتوح لأي حد، مفتوح لولاده في اي وقت. طبعا ده كوم، واللي شيماء جاد الرب بتعمله كوم تاني، عشان بس نبقى متفقين. يعني شيماء جاد الرب جاية ليه؟ هي جاية تراقب الموقف عشان الماتش اللي جاي. فرقة استطلاع، قائد فرقة الاستطلاع شيماء جاد الرب. مش كل واحد بياخد لقب، هي حصلت على اللقب النهارده. عايزين نحييها كلنا. نحيي كلنا شيماء جاد الرب.